عليكم طلاب. طبعا متواصلين وياكم شرح مادة الصوت للمرحلة الأولى. بالفيديوهات السابقة تحدثنا الفصل الأول وتحدثنا عن الفصل الثاني أيضا. كذلك تحدثنا بالفصل الأول عن الستوب فوكيشن ستوب. تحدثنا عن الفوكيشن ساوندز، هي الأصوات الاحتكاكية. Today we will talk about stop sounds، واللي هي الأصوات التوقفية. الأصوات التوقفية مثل ما تلاحظون 3.2 3.2 stop consonant. في الفيديوهات السابقة شفتوا أن الكتابة مجرد أنه أشياء مكومة وشرح تفصيلي أكثر من اللازم، وكذلك أنه الكتاب يشرح لك يعني تشريحيا، يعني علمك particularly من تنطق الصوت وشلون تنتجه، والمفروض إذا to develop your accent، لا تريد تطور اللكنة مالتك، تبع الكتابة خبي زين، يعني حاول إنه تترجم وتقرأ الموضوع زين وتطبق الخطوات كذلك. بهذه الطريقة الوحيدة اللي تخليك تنطق صحيح، عن يعني correct pronunciation correct speak، وكذلك إنه الأكسنت مالتك راح تكون جدا جميلة like a British accent. اوكي ستودنت، طبعا طولت عليكم بالمقدمة، بس أجل فائدتكم. كذلك العادة واختك وقلمك، خليك منتبه وياي، راح أشرح أشياء مهمة المهمة، يعني راح أعطيك مثل ما نقول الزبدة. I will give you the picture. okay P-E-T-E-R، هي picture الزبدة. اوكي الانستوب كونسونانت، شوفوا هذا المانر اوف articulation. وين المانر اوف articulation؟ هذا المانر اوف، أنا متعود أحد stop consonant. The breath is completely stop at some point. The mouth by the lips or tongue, or tongue back, tip of tongue or tongue back، مو tongue or tongue. تمام. back and then relies with a self relation. شوفوا ايش قريتها، self كانت صامتة. تمام. انتبهوا على البرونسيشن مالتهم. exhalation. there are four tires اللي أخذناها، صوت أخذناها بالدرس السابق. tires of، أيضا أخذناه، شوفوا phonemes صوت sound، أول صوت تحدثنا عنه. containing stops. المجموعة السابقة أخذنا 8 أزواج، المجموعة هاي بيها أخذنا تقريبا 9 أصوات، 4 أزواج وصوت منفرد. هنا لا، إيش عندنا 4 أزواج يعني 8 أصوات، اللي هن الب والب والت and د and ك والإج and اتش and إج. انتبه لللفظ إج. اتش ابديها بتاء واحط وراها الاج، انا ابديها بداء واحط وراها الاج، فاش اقول اتش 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 اج اج. لا تلاحظ البدايه تبدا بالد د. اوكي لايف فريكشن لحد هنا سوري، لحد هنا ان هذا المانر اوف ارتكليشن هذا تحفظه like your name، تحفظه مثل اسمك ايزي. هو بس هذا راح تحفظه بشكل عام، مثل ما راح تلاحظون هنا بالدوكمنت شلون مسوي. breath breath اللي هو breath اللي هو التنفس is completely، النفس مكتمل، لابد at some point in the mouth، فيقف في نقطة محددة
by the lips or the tongue tip or tongue back and then lies with the slight explosion لهنا. opening noise، هاي ملاحظة إنه الأنف مفتوح. لا تلاحظ إنه بعض شوية من الموجات راح تعبر عن طريق الأنف. الأنف يشارك ب الأنف يشارك ب بيغنى شوية قليلة. تمام، نرجع لهنا الكتاب. the first sparrow الزوج الأول اللي عندنا ف and ب ف and ب. الب with separate، يعني اكو هواء يطلع من الفم قوي، اللي هو الهواء اللي نسميه لذلك انه نطلق عليه strong stop consonant و long بالوقت نفسه. ليش؟ لانه اكو هواء اكو بي هواء، فقلنا اذا طلع هواء قوي ويا الحرف اذا هذا strong، اذا طلع هواء ضعيف انه هذا weak. كل ب ماكو هواء، كل ب راح تلقي اكو هواء يطلع. لا تلفظها نفس اللفظ. شوف فرق بين ف ف ف ف ب ب ب ستوب ستوب ستوب، مو ستوب مو ستوب، غلط، مو اوب، ستوب ستوب. اوكي. speech speech beep speech speech speech. تلاحظ اكو هواء دا يطلع، مو speech نلفظها ماكو هواء. يقن انه your pronunciation is wrong، you make a mistake، تسوي شيء غلط. اوكي، مثل ما اتفقنا انه هذا بي سترونج، لذلك انا خليت لك الدوكمنت الموجود اللي هو شو يقول. عرفنا شلون نقسم طبعا هذا التقسيم مال characteristics of phoneme الكاركتر مالتهن شنو؟ عندنا الزوج الاول الب والب. الب ب بسوي له التيستينج، الاختبارات اللي اخذناها بالمحاضره السابقه. اذا ما شاف المحاضره السابقه مال الفريكشن كونسوننت انصحك تروح تشوفها ولا تغلس عليها. ها ايه، عافيه على مود تكون ضابط الماده. ارجع شوف ذيك المحاضره. اوكي، هذا اللايك السبسكرايب يمك. تمام. ف الب نسوي التيستينج العد يو ثامب يونك الابهام مالتك على رقبتك ولفظه ماكو فايبريشن، اذا فويسلس، بدون اهتزاز، ماكو اهتزاز بالقصبة الهوائية، اذا فويسلس. انت من خلال المحاضرة السابقة تقدر تستغنى عني بالفيديو الحالي، تقدر انه تطبق التيستينج اللي معطيك اياه اني بسهولة. يعني راح اعطيك انه راح اخليه تشانس تو express your quality المهم انا بختبر قدرتك او your ability. انا اختبر قدرتك بهذا الموضوع وفهمك ايضا your attention. اوكي. الاختبار الاول اللي هو التيستينج مال فايبريشن، شلون نسوي؟ جاي دخل لي الابهام مالتي على رقبته او انطق الحرف. اذا انطى هواء سوري، اذا اكو فايبريشن اهتزاز بالقصبات الهوائيه اللي vocal cords، اذا هذا voiced. اذا ماكو اذا voiceless. ماكو اهتزاز اذا voiceless. نيجي ما دام بعدنا بالتيست مال الفايبريشن، اطبق على الزوج الثاني اللي وياه. الاول هذا، الزوج الثاني من هو الب اقول ب لانه ليش انا سويت هيك؟ لان الصوت صغير ما له حق اعرف انه هو سوى اهتزاز لو لا. اكرر اكو فايبريشن، انا جاي احس. لا تحسه انت؟ ايه سويها ب اوكي.
يا حبذا أنا ما حد يمك بغفار. Don't say you are mad. أنا بقول عليك فقدت وعيك. أوكي. أكو احتجاج إذا voice. لذلك إنه ال place of articulation عرفناها إنه منو اللي هسه إحنا قلنا الستوب at what؟ قلنا إنه يتوقف. هنا قلنا إنه يتوقف بنقطة محددة بالفم. هنا وين يتوقف؟ أشوف نفسي دائما أسد شوي فيه، يلا أنطق الحرف. إذا هذا شنو؟ اللابيول. هاي تحفظها. هاي المفروض ما تنساها يعني. اللابيول إنه هو مش شفتين. اللابيول إحنا عرفناه يعني upper والlower lips. هذا الحكي أنت حافظه أساسا يعني شلون هو باللابيول شفوي؟ أكيد لأن الأبر ليب عند اللور ليب اشتركت فيه. هذا الموضوع. بعد اللينث تاع سترنج قلنا عليه انه اللي يطلع هواء اكثر هو هذا السترونج، هو هذا اللونج. بالصوت الاول صوت الب لما تنطقه راح اشوف انه كميه الهواء اللي تطلع كميه كبيره نسبيا يعني. اذا شنو هو؟ اكو هواء، اذا هو شنو؟ سترونج اند لونج. اوكي. لما نجي للبي ماكو قليل يعني مقارنة ويا الف، قليل الهواء اللي دا يطلع من السبريد، قليل جدا يعني ماكو سبريد بصورة نسبية يعني. خاف اسبوها واحد يخلي اصبعه لزق يعني touch with her lip او his lip، خليهن على شفتيه لزق، اكيد اكو هواء، ماكو صوت ينتج من غير. بس يعني مقارنة ويا الب is no سبريد. هو خفيف مقارنة ويا الب. إذا شنو؟ we can show it is easy peasy أصلا. عكس ليس كيك. ليس كيك يعني بسهولة تقطيع الكيك. اوكي كتب. اوكي. ت and د نفس المخرج الفولو. لا تلاحظ انه لسانك الفولو احنا شرحناها وقلنا شلون تصير الاصوات الفولو، الاصوات اللي تخرج عن طريق اللثة او اللثة تكون العامل الاساسي اللي يكونه. خلي التب اوف ذا تونج، قمة اللسان، هذا نذوق بيه الاشياء we taste the things at it، قمة اللسان، نخليه وين؟ على الالفولويد. الالفولويد وين صاير أصلاً؟ انا ما شايفها. اذا ما شايفها انا راح اقول لك بيه. يا ايزي اكو فيديو بالبداية حكيت على ذا الاشياء، ما راح اقول لك عنها. الالفولويد تجي مباشرة بعد الاسنان العلوية. العلوية يعني مو اللي ابوها وامها، لا، العلوية ذن الفوق، الاسنان الفوق، الاسنان العلوية. تمام استاذ. هسه وين شو سواني؟ خلي قمة اللسان بعد الاسنان وقلت اوكي د. علمنا شلون ننطقهم. استاذ علمت شلون ننطقهم. هذا الكاركترستكس او الفيتشرز شلون نطلعها. انا ما اعطيتك اختبارات تسووني. وين وديت؟ جيب. تعال. اول اختبار شنو هو؟ قلنا هو اختبار فايبريشن. خوش. شو نسوي بيه؟ خلي الابهام وين؟ على رقبتنا. تمام. بعدها شو اسوي؟ انطق الفويس. اقول ماك فايبريشن. خلصت. شنو يعني؟ يعني فويس بهالسهولة يعني ايزي. لا تحس المادة صعبة وممللة ولا ايزي، فيري ايزي اصلا. اوكي. نيجي للدي. لا تروح. تعال جيب الفهم مالتك بقية على ها انطق د د د د د د د د د راح تحس اكو فويس، اكو فايبريشن، اكو اهتزاز يصير بالفوكال كوردز بالحبال الصوتيه. هذا فويس. وانا قلت لك هذا التمرين لا طبقه يم اهلك راح يقول عليك ان انت تخبط. تمام.
طبقه انت عادي، واذا قال كنت ما مسوي شيء غلط طبقه. هو افضل، او اساسا مو افضل، اساسا انه هو هذا التمرين اللي نعتمد عليه، تعلمنا عليه استاذ محمد. ها، كان جدا تمرين مفيد. قعدني في مرة كلش بالمرحلة الأولى لأن كنت ما أقدر أفرق بيناتهم، aggregation voiceless بدون voiceless. أوكي، هذا شنو؟ مكان النطق عرفنا، عرفنا شو اسمه. والله ما بيه شيء. يلا شوف لي سترونج لو ويك وياه هو الويك، بس لا تباع بالدوكمنت وتقول لي، لا تباع بالملف وتقول لا. طبق ايش قلت لك. إذا اكو سبريد هواء قوي، إذا هذا شنو هو؟ هذا سترونج. وإذا اكو هواء ضعيف هذا ويك عافية. والسترونج دائما يكون لونج والويك دائما يكون شورت. وأبوك الله يرحمه. يعني من صعب الموضوع. يلا طبق المثال، طبق التمرين. اكو هوا دا يطلع قوي. انا جاي العب. بالنسبه لك احتمال ما تلاحظه لان لسانك ماخذ على العربي. سوي مثل ما قال لك بالالفولو. سوري. سوي مثل ما قال لك بالالفولو وشوف شلون ما يطلع هوا قوي. فاذا هو شلون يعني طارق. نيجي للدي. شو نسوي؟ همين ننطق، بس انطقها خل ايدك او اصبعك in front of your lips. مقابل. د د د ماكو. ماكو ابدا ولا حسيته. ماكو. اذا شنو؟ وك. والله لو بدي اسميه فيري وك لان ماكو احسن منه. بعد هذا الحكي عندنا الزوج الثاني اللي هو الكي اند جي. الكي والجي اثنين الاصوات فولر. الفولر فولر. ليش؟ لان نجي بواسطه السترونج الفولر. the back of tongue and the soft النهاية back of the tongue نهاية اللسان والسوفت بارت اللي هي الرقيقة اللي قلنا عليها انه تقدر تلمس. شرحناها بالتوضيح ماكو داعي اطول فيديو عنها. اوكي نجي شو سوري. اوكي كي الكي خلي صبعك كي ماكو اهتزاز. راح تقول سالك رده تصير رده احس اكو شيء يرجع هذا لان هذا مو اهتزاز. الاهتزاز انه تحس لما نقول نفس هذا الاهتزاز تقول راح تحس ماكو اهتزاز. اكو لسان المسمار دي يصعد ويرجع بس هو هذا اللي يصير. لا تخبط بين الرجوع والجسم او فقط بالك والجي تصير لان اكو كبسه ورجعه. هاي فاصله شويه ما عليكم بيها. راح تلاحظ اكو شيء يهتز. فرق بين الاهتزاز والرده. هم بيها هم بيها رده بس بيها اهتزاز قوي. اذا من الفويسد ومن الفويسلس جي كي فويسلس والجي فويسد. كذلك فولر علمتك شلون تنطقها. تجيب نهاية لسانك مو تطلع لسانك وحفير طلع لسانك وتدور في النهاية مالته وتجيبها تلزقها وين؟ لا مثل ما تلفظها بالعربية. شنو؟ شوية فكك لا تفتحها زايد نهائيا. اللغة الإنجليزية فكك يكون متقارب عن الفك السفلي والفك العلوي متقاربين نهائيا وما ينفتح بقوة. حتى من يصيح هو ما يفتح. لا تفتح فكك هواي أو شوية وقول راح أشوف اللسان يلوح الأسنان منا ومنها السفلية. إذا شنو هذا دليل؟ دليل على أن نهاية اللسان صدت للسوفت بارت. زين من الوك ومنو من الوك ومنو الستون. لا سوي التمرين ايش منتظر؟ سوي التمرين عاد من معلمك اياه. ايه هو شوي نازل لي جو بس هو تحس فيه انه شنو
سترونج ج ماكو نهائيا ماكو. هذا حال الد اج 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 اد اد اج. اثنينهن ما بيهن اي سبرت. هو ما جاي يطلع هوا، انا ما جاي امسح. سترونج وك يعني تمارين بسيطة، مجرد ان تطبق رن التيست الاختبارات انت انتهت صوت فلشته. وفقط انا عليك تحفظ البليس اوف ارتكوليشن والمانر اوف ارتكوليشن لان تحفظها. وانا جاي اعلمك شلون تطبق طبق التيست الاختبار، وكذلك شلون نطبق عن هذا لخصت لكم اياه النوت. طبعا ما انكر فضل الاستاذ علي على الملزمة المختصة بي، الاستاذ علي على الشات. خاف واحد يقول يعني عن الملزمة مو يعني اكيد مو الي. تمام. هذا الكلام شوفوا، هذا الكلام كله، هذا الكلام كله لخصت لك اياه بهاي. هاي شوفه، هاي لخصت. اوكي. هنا يحكي لك سترونج ساوند لايك fair and fair، ويعلمك شلون سترونج وليش. اعطيتك اختبار بسيط ما يتعبك نهائيا، لا تفكر بالتعب كله. مجرد انه هنا كذلك يعني يعلمك شلون تخلي لسانك وشلون تكون تشريحية. انجليزي ما تدري، مجرد اعلمك طريقة اللفظ، واعلمك انه شلون تستخدم الاختبارات حتى تكون ناجح المميزة. واذا تقدر تحفظها تحفظها يعني. It is easy. التش قلنا بالتاء وجه. التش التش مثل اجي التش voiceless. تش ليش voiceless؟ سوي الاختبار ماك فايبريشن. الجي فيه فايبريشن، اذا فويس. هذا الصوت من الاصوات بينهن بالاتو الفا. هذا ما شاء انا راح التانج ايش بيه؟ touches the back part of the alveolar. اللسان يكون متصل او ملتصق او يلوح شنو هو؟ يلوح نهاية الالفيولار. وين النهاية قبل لا تبدي السترونج او الهارد بالات؟ قبل الهارد الفيولار، الهارد بالات قبل لا تبدي. يعني مو ورا الاسنان شوية، مو احنا خلينا قبل شوية ورا الاسنان ابو الالفيولار، مو قلنا خلف الاسنان مباشرة؟ لا، هذا شوية ورا، شوية ذني، شوية ذن لسانك جد شيء شيء جي شوية ورا. أيضا سترونج ليش؟ لأن يطلع هواء الوك، لأنه ج ما هون الفيديو صار طويل، لكن على مصلحتكم العامة وعليكم أكيد مو الفائدة لك انتو، بالتالي ما راح تستفاد وما راح تطبق التستنج بالفيديو القادم. الفيديو القادم راح يكون كله عليكم، اختبار لكم اكزام. اوكي. هنا أنا بالبيكتشرز يراويك شلون تكون. شوف شفتين متصلات، فاذا هذا شوف اكو اتصال هنا، هو قال اكو نقطة توقف الهواء. وين هالنقطة؟ هاي النقطة. اذا شنو؟ بالعافية. هنا النقطة، هنا النقطة العفو، هنا النقطة excuse me I'm tired. ودي شوف اكو نقطة اتصال، وين هذا اللسان طبعا، وين هاي الاسنان، هذا وراه بالالفولار. اذا الفولار بعدها نجي هنا، وين الباكس عندنا فوق السقف سميناه فولار. هذا شوف شلون يرسم لك الرسم الصوتي ويعلمك عليه. يصير نفس الكسرة بشوية، نفس الكسرة، يعني اللسان يرجع لورا
شلون هيك هسه شوف صعب عليكم اعرف بس التمرين راح تكون easy to اوكي. هالاشكال الخاصة بطريقة النطق طبعا موجودة ايضا بالكتاب اللي يحب يشوفها واللي يحب يطلع اكثر ايضا ويشرح شرح اكثر ويحب انه يشرح اكثر هذا الكلام كله. وانا كله تقريبا انه حكيته هذا الكلام ملخصه بالدوريشن والفايبريشن كله ملخصه اساسا كله ملخص بهذا الدوكمنت اللي 5 ورقات. common spelling for each sound. شلون تتكون الاصوات شلون تعرفون ايش قالها. حطيت لكم هنا ايش كم صوت على ما تعرفون علي. طيب دائما تستخدمونه يا علي طيب ادخل المثال الشائع هذا تنساه ما تنساه. طيب هبشي شوف اثنين هن نطقهن واحد. تاب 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 تاب. الب اوك ماربل اور تي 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 بوتل. تقدر هذا بلفظ انه هو باتل اوكي وبي باتل هذا الامريكان وهذا البريتش. اذا باتل rat helped الايدي هاي اذا اجت قبلها بشي مثل اللفظ ات راح تعرفون عليها ليش. انا راح اقول لكم الملاحظة اذا اجت قبل الايدي ما تاخذوها بالشات واضح ما شوش عليك. اذا لقيتوا consonant sound تعرفون شنو الكونسونانت والفاول اذا قبلها كونسونانت فتلفظها الايدي. اذا الايدي لا الزمن الماضي تلفظها ت. هاي شنو شلون هيلبت انا ايش قلت لك شلون هيلبت بس مو بهالقساوة هيلبت لا helped تكون خفيفة هي helped missed laughed consonant وهاي اللي قل مزت ماكو لو مزت is it تنقى مو على ابو انه انطتك ملاحظة ذاك الفيديو السابق انه الاس اي تلفظها از مو دبل اس. انا ما قلت لك دبل اس لا مجد على ابو انه دبل اس وراها شو اسمه دبل اس وراها يو تلفظها اج. لا تخربطون تدبوها براسي اوكي. شنو missed laughed ضحكة اوكي. ديو سجن فجأة دبل دي. ليد هذا ترى صوت علة لا تقول لي هذا كونسونانت هذا صوت علة اللي هو صوت الاي. عفوا الاي بلايد مو بلايت فرق بينهم. هذا صوت علة. انا قلت لك اصوات الكونسونانت would الله هنا silent would you like to drink some of the coffee اللي يقول لي يس ترى اوكي. الكي شوف يا كي اذا ما اجت وراها شنو السي اذا ما جت وراها لا الاي سولفت بيها انا الموضوع اكثر من مره يمكن نفس الفيديوهات هاي انه اذا ما اجت بعدها الاي او الاي والاي والواي اذا كان صوتها اي ذني اذا اجى وراها تلفظها سي ما تلفظها كي اوكي. اذا ذن من وراها تلفظها شنو كي. والله هم اسوي مواضيع على هيك اشياء. دبل سي مباشرة تلفظها كي مثل اكسنت
accident. عندنا across. الكيو غالبا ما تلفظ ك. quantifiers quantifiers. واي يعني غالبا ما تلفظ. هاي ايضا مثل characters، نفس characters مو اذا جت بداية الكلمة طبعا بالمناسبة، وكذلك الكيو اذا جت بداية الكلمة مو تجي من نهاية الكلمة تلفظ اياها. مثل عندنا كلمة alcohol لفظ ك ch لفظ ك. kill not kill kill. شوفوا اجى وراها لا، اجت وراها لا الاي ولا الاي ولا الواي. occur quite quite. cool لفظ ك cool. فيها سوري لا صح. ايك ألم. ميدتشاينك ميدتشاينك ميكانيك صح ميكانيك أنا. ميكانيك اوكي. الجا والاكس جاكس اكس بس الحرف جو ايجو تارجت هدف. مارك اجزام مو اكسام مو اقام مو هيك يعني مو تلفظها تدمر الكلمة يقول اقام. والله الاستاذ قال لنا لفظ الاكس اكزام يعني اكس اللفظ ما تلفظ اكس تلفظ اكس not اكس اكسام لا اكزام او زت وياه اكزام. اوكي child قلنا مو دائما تشوفوا اجت وراها حرف علة ما لفظتها كلت الفظها نفس هاي بس بالماضي لا. child أو الطفل. sign watching search اكو بيها شواطئ. لانش بالنهاية داء غالبا مع انه ما للفظها بالوسط ولا احتمال. nature ايضا نلفظها nature طبيعة. قلت قبل شوية features future furniture. الإج اللفظ بالإك إذا أجى وراها حرف علة. جين بيج وين اللي هو ريد دي مهم بين دي تلفظ ايج not ايج بيب لا ايج. join جاك soldier دي اي soldier. الدي غالبا ما الفظها ايج بالامريكان لا يعني بالجاء احدث. نبت الملاحظات واللي انه طولت عليكم كلش انا حكيت طول فيديو ساعة. One consonant at the end of word shorten the preceding vowel. نفس الموضوع قلنا إذا اجت بالنهاية حرف صوت قوي هو consonant راح يكون الفاول قبل ضعيف والعكس الصحيح. شلون صار العكس الصحيح vice versa؟ شلون يعني
معناها إذا أجى شورت يكون، إذا أجى بالأخير شورت قبل علة، فإنه العلة يكون إذا قبله، إذا بالأخير ضعيف فقبله قوي. إذا بالأخير أقصد يعني الأخير إنه هو كونسونانت وقبله باور. إذا بالأخير سترونج قبله ضعيف. إذا الأخير ويك قبله في يكون افتهم بس قبله قوي. تمام. نرجع على من هاي كذلك نفس اللي حكيتها أنا. بعدها شنو؟ strong sound ت ت in internal position cause the following sound to lose some of the voicing which it would otherwise have. The first part of vowel to will lose its voicing because voiceless because of the strong sound P. اوكي، إذا هاي بول راح يكون شبه إنه الاتش، إنه اليو بول، إنه الاتش عليها تركيز أكثر، ركزنا عليها أكثر. أنت إذا أجتي غالبا إنه قوية كلش هاي الأصوات البي والتي والكي. فقدت الأو بول بول، فقدت الدبل أو، فقدت بول بول بول. هو ذات لفظته بول بول. إذا تقوي البرونسيشن ما تكسر بول بول. غير ولونج بس عليه اتش. ليش عليه اتش؟ لأنه خفيف، لأن هذا أقوى من عنده، نخليه عليه كي كي. شوفه هذا ما هو، هذا ما موجود. كي كي يبال أخذنا الثاني كي. أوكي كي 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 بالبداية غلطة. كي كي هو المفتاح. الاي ما موجود اساسا، وهذا ايضا خلى عليه اتش لان انه هو صار ضعيف. and are stop consonant of a special kind because fire was a stop with us any other stop consonant, but it is realized with some kind of friction. المعلومة راح تلخبطكم، فما عليكم كانت تعتبر friction احتكاكية، هي أيضا احتكاكية وستوب توقف ويا واحتكاكي. الش is voiceless and strong sound بينما الج is voiced and weak sound. بسيطة يعني هذا voiceless وstrong وهذا voiced بس. ليش؟ strong sound ك أعتقد متكرر will be متكرر. weak sound ب د ج are never aspirated. ما بيهن ما اي aspiration ما بيهن. ليش؟ لأنه هن أساسا weak، ما بيهن أي دفع أو هواء يخرج من الثلج قوي أساسا ما بيه. تمام. درسنا هذا اليوم طبعا المعلومات اللي حكينا عنها موجودة بالكتاب، وأتمنى ما طولت عليكم. باسمي طبعا لأنا ما جاي أتحدث باللغة الإنجليزية، وإن شاء الله على الفيديوهات القادمة راح تكون مختلفة. So I hope good time to you and goodbye.